الله يحفظك الله يجزيك. اوكي جايز مومنت دابا فين غادي؟ حنا في الطاكسي غنمشيو للريصاني لحقاش ما كايناش ترونسبور ديريكت. ما كاينش ترونسبور ديريكت ديك البلاصه اللي غنمشيو لها اذا غنمشيو تزارين. البلاصه الاولى سميتها تزارين ومن بعد نشوفوا فين غنمشيو شي ترونسبور اخر البلاصه الاخرى اللي غادي نمشيو لها. اوكي يلا تشاو جايز سير فيكم. من بعد صحراء زاكورة شدينا الطريق لصحراء اخرى اللي حتى هي معروفه بزاف. يب جايز وصلنا لتزارين فيلاج صغير ماشي كبير بزاف. قلبها الترونسبور نشوفوا واش كاين ولا لا. ترونسبور ديجيتال 4 ونص. خلوا الواحد ناكلوا شي شويه بيد ما شدينا الطريق. ولي هذا هو الطاجين اللي غادي ناكلو في تزارين ياك مومن. من البارح ماكلينا ويلي غادي يدوخ عليه. المهم غادي يضحك. يلا سيو تاني خليكم ناكلو. يلا سيو تاني حيل بداني. سلامات. هذا هو الحاجه اللي نمشيو معاه ان شاء الله. هذا هو اللي قطع لنا اليدين. ما التليفون اللي عندك راه كيكذب. ما تيكذبش الحاج. لا ما كاينش. المهم الحاج الله يعاونكم. نمشيو ان شاء الله. الله يسخركم ان شاء الله. الله يحفظك. الحاج راه من تزارين. ان شاء الله. الله يحييكم. تزارين. الله يحيينا ويحييكم ان شاء الله. ويجيب الشفاء في هذه الوباء. الله يرفع علينا هذه الوباء ويحيي الملك ديالنا. الله يحفظك. الله يحفظك الحاج. يلا السلام عليكم. تتشوفوا في البلاصه الاخرى. بو وصلنا مرزوقه. نقول لهم حيد عليا هذا حاسي البيض ما دايرهاش حنا دابا في حاسي البيض. المهم ما بين مرزوقه وحاسي البيض 5 كيلومتر. غادي نمشيو على رجلينا غدا. نمشيو على رجلينا غدا. يلا شوفوا نمشيو دابا للوطيل. ولي دابا وصلنا لمرزوقه. فرحان مؤمن فرحان لحقاش وصل لمرزوقه. دابا جابوا لنا العشاء واخا وصلنا معطلين. مؤمن ديما تياكل لحقاش هادي غلاط. لا غادي نجريو غدا في الصباح. هادي غلاط. غنجريو غدا في الصباح. غلاط انت غلاط. غنغلط. المهم غدا ان شاء الله غادي نفيقوا في الصباح بكري باش نمشيو نجريو ونشوفوا لوفي دو سولي في مرزوقه. ياك مؤمن ان شاء الله. ان شاء الله واخا راه غلاط. اوكي جايز جايز وراكم في الامان. صباح النور جايز. يلا فقنا هذه 7:30 في البنانه ومؤمن توافق. صباح الخير عليكم. انا فقت قبل منه. نمشيو نجريو في الصحراء ديال مرزوقه. ياك مؤمن وي شي حاجه اللي واعره بزاف وغنشوفوا منها لوفي سولي. وي مؤمن عاجبو الحال. يلا جايز شوفوا في الصحراء ان شاء الله. ران بيبي ران. الصباح بكري فقنا موجودين باش نجريو في الصحراء. Look at this view guys. Look at this view. يلا مومن let's go. العرق ديال الرمال اللي موجود في مرزوقه سميتو عرق الشبي وكيتميز بانه كيحتوي على اكبر كثبه رمليه كاينه في المغرب. كيوصل العلو ديالها حتى ل 150 متر. الفرق بين عرق الشقاقه وعرق الشبي هو اللون. في اللون ديال رمال مرزوقه رمال ذهبيه رائعه. الصحراء كتميز بالهدوء ديالها المتفرد اللي كيخليك تحس بواحد الراحه ما يمكنش تلقاها الا هنا.
من بعد ما تمتعنا بشروق الشمس توجهنا لمكان آخر اللي قريب من مرزوقة. خملية هي قرية قريبة من مرزوقة ومعروفة بقرية قناوة. جايز فقنا مشينا جرينا. صباح النور عليكم. صباح النور. فقنا بكري يا مومن، فقنا بكري. شتو ملي جرينا داكشي كي كان داز واعر. دابا اشنو؟ طير مقويات بروتينات لي فور لو ريكونفور. ياس جايز راه وجدنا الفطور. دابا غادي نجيو نفطرو. شوفوا ياه بوحدنا اللي كاينين في هاد لوبرج. خويا راسك راكم في لاباس. ومن بعد ما فطرنا وسالينا والحمد لله دابا غنتحركوا للخملية. خملية معروفة في مرزوقة تقناويت. كتمروا في الوالدين تاع الوالدين. امين الحاج. الوالدين إن تحصل كاع قول يا ربي الوالدين راك غادي تموت. والوالدين مرة ترتاح هضر مع الوالدة. الله والدتكم عندك الصحة الحاج. هذوك هما الأساس. السلام عليكم. لا شي بخير لاباس. السلام عليكم. بخير الله يحفظك الله يجزيك بخير. هو عبد الله عبدو كي داير عبدو الحبيب؟ هانتوما بحالي داير تا هو الشعر براسنا بحال بومن وانا. مرحبا بكم مرحبا. وحنا دخلنا الدار ديال قناوة. دار كلشي لا فيه لي زانسترومون ديال قناوة. كلشي ديال قناوة ولكن البلاصه خاويه لحقاش ما كاينش التوريست. مشكل عاوتاني ديال كورونا. كاين حنا اللي كاينين بوحدنا هنايا ياك هو. بوحدها ما يمكنش دير البلاصة تلقاها خاوية. هادي غير امبوزي تلقى تلقى خاوي باش تعرف راه ديما عامر. ولكن لامبيونس يدوز هنا واعر بزاف. هانتوما شوفوا لي زانستريم هانتوما هادو كاملين ديال قناوة. المهم راه تعرف يضرب بك من بري هو هزو ديريكت سير. اوه ربي مولاي. هانتوما رئيس ديال قناوة. الله يستر عليك. رايق الله يعوضك. الله يحفظك. كي داير لا بس لا بس الله يسرك. لا يعوضك الله يعوضك. شي عنيقه مزيانه. الله وانا يعوضك. الله يحفظكم الدراري. الله يعمرها. الله يعوضك. الله يعوضك. الله يعوضك. الكناوي الواعر تا هو. صحيحه امورك بخير. الله يعوضك. الله يستر عليك اخويا. كلشي مزيان بخير. هانيه. كي داير امورك؟ عندي ما نقول. عندي ما نقول. عندي ما نقول. عليكم كي داير بخير؟ لاباس. الله يخطيك الله يخطيك. مرحبا بسي اسماعيل. مؤمن البلاصه واعره. زوينه بزاف. هذه قريبه البلاصه فين كاين الخمليه. يعني حتى في الريستو ديال الخملية كاين قناوة. في الديكور كاع حتى الريستو. تاريست يعني معروفين بقناوة. لا فيلاج ديال قناوة. فيلاج ديال قناوة. المهم حنا نتغداو هنايا ان شاء الله. موراها غادي نمشيو لعند قناوة لحقاش ما كاينينش الدراري عاد عيطوا لهم باش يديروا شي طريح واعر تا ديال تا قناويت. اوكي جايز دابا غادي يجيبوا لنا البيتزا اللي معروفه هنايا في هذه المنطقه ياك مو. البيتزا ديال هنا. البيتزا ديال هنا واعره ماشي بحال البيتزا ديال المدينه ياك. ما عرفتش واش هي ولا ماشي. لا ماشي هي انا واكلها. تكون مدفونة. تتسمى مدفونه. خليكم تشوفوها. يلا تشاو جايز. خذ هذه البيتزا ولا مدفونه ياك ديال البلاد. بيتزا ديال هنا كو داير. بيتزا ديال قناوة. ماشي من الفوق تتكون ولي تتكون لداخل الفلوس. سميتها ابراهيم هي المدفونة. مدفونه. هذه شي هي حتى بادرت. تبادير. باش كتكون عامرة من الداخل. فيها اللحم فيها البيض فيها خيزو فيها بصله فيها سميتو شويه ديال القزبر الثومه والعطريه ديالها. صوالح ندوقو نشوفو كيفاش دايرة. بقاو معنا. انا هو السبت قناوه دابا. غادي نتسطى شويه الموسيقى. غادي نضربوا دابا قناوه مع الجروب ديال التقناويت والنوطر وين انا واخا ما كاينينش الناس في الخمليه بيناتنا يا بيناتنا وما بين المعلمين ديال قناوه. داكشي غيدوز واعر بزاف. المهم راه خوكم ولا قناوي صافي. المهم شاخطة ولاد الحي. يلا جايز خليكم مع احسن طرح تقناويت الخمليه مع
الناس الزوينين بزاف والطوب دي طوب. اجي حدايا وهو صديقي القناوي. قول لهم عرب تريب. عرب تريب. خليكم في عرب تريب. عرب تريب. يلا جايز سلامة تنساو شو. وقناوة هو تراث موسيقي مغربي اللي قديم بزاف. الاصل ديالو غانا الكبرى اللي كان جامع مجموعه من الدول افريقيه، وكما انها موسيقى معروفه بموسيقى العبيد اللي في هذاك الوقت كانوا كيحكوا بها على المعاناه ديالهم وكانوا كينشطوا بها مع بعضياتهم. وداك الشيء ديال الحامه قناوه فاي وليت والخمليه حيد عليا يا سوداني لا يوشي شيتي غم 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 بعد ما شفتو اسماعيل كيشطح وتيراد في الريتم ياك بداو هو عبدو قال لك هو هذاك مومنت يطلع له باقي سوقي عبدو انا برافو ديالك اسماعيل الله يعوضك. واش شتو عبدو قال لي برافو ديالي يعني غادي نمشي معاهم في الريتم ما يرسلهمش الريتم ولكني مشيتي سموث ما سمعتيش ما كانش كيسمع وعبدو كان الله يعمر هذا حتى هو طوب دي طوب الله يحفظو وتا مومن مشى معنا في لا دوزنا وقيته زوينه. انا اليوم داز نهار واعر قناوه كانوا اكسترا اوردينير شي حاجه بو بو بو. يلا جايز عبدو شنو تقول؟ مرحبا بكم عندنا في مرحبا الزاويه. بنا مرحبا بكم ومرحبا بنا عرفتي يحسب. يلا جايز مومن نشوفوا راكم في الامان. نشوفوا تحياتي فين؟ في بلاصه واحده اخرى. لا غنمشيو لبلاصه اخرى. نمشيو بس يلا مازال باي باي. يلا تشاو تشاو عبدو يحفظكم. يلا تهلاو تشوفوا العز كمل اخي عبدو غير مازال عز خويا اسماعيل العز. يلا تهلاو تشاو تنشوفوا. دوزنا وقت زوين في خملية ودوزنا تما غروب شمس دافي. سيربريز حنا ما عارفينش باننا غادي نمشيو وجاو يهزونا محمد هما محمد باش نمشيو نصور واحد القط واعر في الصحراء.
طلع معنا ندوزو لينا تما نشوفو كيفاش غادا تدوز. في الصباح عرض علينا احد الاصدقاء المخيم في الصحراء، لكن ملي وصلنا كان العجاج بزاف اللي ما خلاناش نصور. وصلنا للبلاصه اللي غادي نصوروا فيها وغنباتوا فيها الليله مع محمد. اوكي جايز، ها هو محمد معنا تا هو، تبارك الله عليه. السلام عليكم. هو مول البلاصه هذه. ها كي داير الامور؟ والله على سلامة. الله يخطيك. الجو زوين ولا ماشي زوين؟ بيرفكت. الله غير مع يخطيك. العجاج شوي ولاني مزيان. ان شاء الله توقف العجاجه على باش مولانا. نصوروا هنايا عنده. مرحبا. الله يخطيك. الله مرضى. كاين العجاج ياك ماما؟ كاين العجاج ما نقدروش نصوروا دابا. صعيب، صعيب على الكاميرات وصعيب ما غاديش الدوابه. يعني خصنا نتسناو حتى توقف عاد نبداو ان شاء الله نصوروا. من بعد ما وصلنا المخيم بسرعه اضطرينا نغادروا، والسبب هو العاصفه الرمليه اللي كانت واللي ما كانش يمكن نصوروا فيها. خوتي كاع من بعد خوتي العجاجة. شداتنا العاصفه ديال الرمله شتو كي كان داكشي خطير. وهربنا بحالاتنا، جينا شدينا الكار ونزلنا حنا دابا في الرشيديه باش نرجعوا ونساليو هاد الفلوق. واللي غادي نقولوا لكم اسماعيل تسناونا ديما. عرب تويب. يلا راكم في الامان. سيو.